مساء الخير. شكرا للفريقين البرلمانيين لمجلس النواب ومجلس المستشارين للأسرة والمعاصرة على الشراكة ديالهم مع منظمة شباب الأسرة والمعاصرة من أجل تنظيم النظام الدراسي حول المقاومة الذاتي والجماعات الترابية. موضوع جد مهم وآن بالنسبة لنا، لأن اليوم كيف كتعرفوا جميع أنه المغرب تعيش واحد الأزمة خانقة في المجال الاقتصادي والاجتماعي، وهذا بطبيعة الحال ملي كتكون أزمات اقتصادية أو لا اجتماعية ولا مالية فهذا كيكون ذائقة في مجال التشغيل وكيهم وكيقيس بالأساس الشباب، الفئة العمرية اللي متواجدة بشكل كبير في المغرب، والديموغرافيا ديال المغرب هي ديموغرافيا شابة. نعم، في السنوات الأخيرة بدات مع العديد من البرامج التنموية ومع التحسيس ومع التوعية بدات كتعرف واحد نقصان، ولكن مازال المغرب مازال دولة ومجتمع وديموغرافيا شابة كنلقاوهم في جميع المجالات، وخصوصا ملي تنتكلموا على البطالة وتنتكلموا على التشغيل او لا جميع البرامج ديالو اللي سبق الحكومات المتعاقبه انها اخذتها او لا الحكومه الحاليه. قبل ما نتكلم على الموضوع بالضبط بغيت فقط نعطي نبذه علاش بالضبط هذا اللقاء في هذا الوقت بالضبط وفايش كيندرج. هو تندرج ضمن واحد السلسله ديال اللقاءات الموضوعات اللي خداتها منظمه شباب الأسرة والمعاصرة اللي تأسست في شهر ابريل 2015، اللي بدات اللقاءات ديالها متنوعه وجينا مع الفتره ديال كاين العدد ديال المحطات اللي حنا مقبلين عليها انتخابيه وسياسيه، ولكن هذا ما منعناش انه ما نركزوا شيء فقط مع ما هو انتخابي من اجل التعليقه وتحسيس ديال المواطنات والمواطنين ولا ديال الشباب، باش اننا نناقشوا ملفات اللي كتهم في الاول الشباب واللي هي الملفات الاقتصاديه والاجتماعيه، لانه من اجل التنميه ديال البلاد ولا التطوير ديالها وانا تمشي في واحد المسار ديال الديمقراطيه ودوله الحق والقانون، خصنا اولا نحلوا المشاكل الاقتصاديه والاجتماعيه لمواطني المغاربه جميعا وخصوصا الشباب. ايضا يعني في واحد السلسله ديال اللقاءات قلنا انه مجال التشغيل هو اول مجال خصنا نذكروا عليه، لانه الكرامه الانسانيه ما يمكنلهاش انها تحقق وما يمكنناش نحققوا واحد المواطن حر، واحد مواطن الا وكان كيتوفر كان عنده واحد الحريه ماديه، واحد الاستقلاليه ماديه اللي هي كتبني باقي الاستقلاليات وكتبني الحريات في العموم. وهذا بيان سور كيضمنوه العدد من المواثيق الدوليه لحقوق الانسان وبخصوص العهد الدولي للحقوق الاقتصاديه والاجتماعيه والثقافيه اللي كينص ايضا على انه الدول يجب ان تفكر حسب الامكانيات ديالها المتوفره، ولكن يجب ان تفكر في كيفيه توفير عمل لجميع المواطنات والمواطنين اللي على الارض في التراب ديالهم. كيجي هذا كيعكسو الدستور المغربي ديال 2011 في الماده 31 اللي كيتكلم على انه على الدوله ان تفكر في استراتيجيات وان تعمل لتوفير وحمايه الحقوق الاقتصاديه والاجتماعيه والثقافيه للمواطنات والمواطنين المغاربه بما فيهم التعليم والصحه والتشغيل. هنا كنرجعوا لاشنو قامت به الحكومات المتعاقبه واشنو تتقوم به الحكومه الحاليه واشنو تيقوم به الفاعلين السياسيين من اجل المساهمه. ما كنقولوش انه الحل ممكن انه بين ليله وضحاها ان واحد الحكومه غادي تجيب واحد العصا سحريه من اجل حل مشاكل الاقتصاديه والاجتماعيه وبخصوصا مساله البطاله، ولكن كاين هناك واحد العمل تدريجي خصو يقوم به، ولكن هذا العمل التدريجي خاصو يكون يعني عنده واحد بعد نظر وعنده استراتيجيه يعني واضحه وكتدمج باقي القطاعات والامكانيات المتوفره عند الحكومه وعند الدوله في العموم. ايضا هاد البرامج اللي تتقوم بها هذه الحكومات خصها ايضا تكون عقلانيه، ماشي فقط يعني كنحطوا واحد الشعارات واحد الجمل كبيره وجميله وكتعطي واحد التصورات انه راه ممكن بهذا البرنامج
ديال كذا او لا كذا او لا غيره. ما غاديش نجي نتكلم على هاد البرامج كامله اللي قامت بها الحكومات، غادي نتكلموا على المتدخلين في مجال التشغيل. كانت هناك مقاولاتي، كان امتياز، كان هذا بالنسبه للقطاع، بالنسبه لخلق المقاولات كاين العديد من البرامج. هذا بالنسبه للحكومات القريبه يعني اللي كانت لي بريسيدون. وكان قبل العديد من الخطط واستراتيجيات اخرى، النجاة، كان العديد من الخطط اللي خداوهم العديد من الحكومات، ولكن اللي كامله للاسف ما نجحاتش. كامله برهنات على واحد الفشل ديالها ذريع باش انها تفك ولا تحل المشكل ديال التشغيل. كاين العديد من المشاكل المصاحبه، يعني ما يمكنناش نكونوا غير استراتيجيه ولا مقترح ديال الحكومه ولا مشروع راه هو اللي غادي يحل المشكل. كاين العديد من المشاكل الاخرى مرتبطه، وهذا علاش كنتكلموا حنا في منظمه شباب الاصاله والمعاصره على السياسات العموميه والشباب، وانه خاصها الحكومه تكون عندها استراتيجيه مندمجه اللي كتدمج فيها الشباب في صلب السياسات العموميه ديالها والميزانيات ديالها. يعني الميزانيه القطاعيه كامله، وانه سنويا فاش ما يكونش شي تصويت على قانون الماليه خاصنا انه يعني نراعيو المساله ديال التشبيب في القوانين الماليه يعني السنويه. هنا علاش كنتكلم على هذا الموضوع؟ لانه ملي تنتكلموا على التشغيل او على خلق المقاولات كنرجعوا للتعليم، يعني شيئين مرتبطين، يعني قطاعين مرتبطين. ما يمكنناش انه شاب او شابه ولا مواطن او مواطن يخلق واحد المقاوله الا ما كانش عنده واحد التعليم نموذجي دو كاليتي، يعني دي جوده اللي ومتعدد. كيدرسوا لغات، كيدرسوا اداره الاعمال، كيدرسوا تربيه على المواطنات، كيدرسوا على حقوق الانسان، كيدرسوا وايضا تخصصات اللي مطلوبه في المارشي دو ترافاي، يعني في سوق العمل، باش انه ممكن اننا نحل تدريجيا الازمه ديال البطاله. هذا اولا. وعاد كيجي بيان سور من اجل خلق المقاوله. من اجل خلق المقاوله، نعم دبلومي او لا ممكن انهم يخلقوا مقاوله، لانه ماشي اليوم كاع الناس اللي عندهم مقاولات او اللي ناجحين في مجال الاعمال هما ناس اللي عندهم دي ديبلوم ديال اداره اعمال ولا ديال الاقتصاد باش انهم ينجحوا في خلق واحد المقاوله. كاين هناك بيان سور الاراده، كاين الخبرات ديال الحياه وغيرها، وكاين التجربه في المجال المهني، ولكن كيبقى انه تعليم اساسي من اجل تكوين واحد الاطر اللي ممكن انهم يخلقوا لنا مقاولات اللي تنجح. لان ماشي الهدف اننا نخلقوا مقاولات ونفرخوا المقاولات فقط من اجل المقاولات ومن اجل واحد الامتيازات وغيره وغيره وغيره، ولكن اشنا هي لا رونطابيليتي ديال هذه المقاولات، واش نجحت فعلا باش انها تحل لنا شيئا ما الازمه ديال التشغيل في المغرب او لا. يعني هذا هما الاسئله اللي كنطرحوهم حنا كمنظمه شباب الاصاله والمعاصره على الناس اللي بادروا، اللي كنقولوا انهم كيمثلوا الوزاره ديال ولكن هما جاوا كيمثلوا الوكاله بالضبط ديال لا بي ام، الوكاله الوطنيه ديال لا بي ام، لا بي ام. ولكن كنظن انهم في المجال ديالهم ممكن انهم يجاوبونا على العديد من الاسئله الى جانب الخبراء والمتدخلين اللي عندنا اخرين باش يجاوبونا على الاسئله شنو يعني البرامج اللي متعاقبه من اجل خلق المقاولات ومن اجل حل المساله ديال البطاله. شنو اليوم النتيجه ديالها؟ واش فعلا كانوا هذه المقاولات سدوا شويه بعض المشاكل او لا؟ الى جانب انه بغينا من هذا الاطار اننا نتكلموا على الجماعات الترابيه، وحنا في افق انتخابات جماعيه في شهر سبتمبر. الجماعات الترابيه والفاعلين السياسيين وليس ماشي فقط الجماعات الترابيه، حتى يعني البرلمانيين، كيف ممكن انهم يساهموا من اجل انجاح هذا المشروع ديال لوطونتربرونيال، المقاوله الذاتيه. هو شنو كيفاش ممكن انها تساهم؟ يعني مثلا الجماعات الترابيه سورتو يعني اليوم كنشوفوا انه في اطار الجهويه المتقدمه الصلاحيات اللي تعطات الجهات، الميزانيات اللي غادي تكون مهمه، عدد من القطاعات يعني السياسات العموميه كنتكلم يعني العديد من القطاعات الوزاريه غادي تكون عندها تمثيليات وميزانيات جهويه، وهذا كامل يعني غادي يساهم في خلق وفي دعم العديد من الشباب والشابات اللي بغاو يخلقوا مقاولات. هادو عدد من الاسئله تنطرحهم اليوم، وكيف ممكن الجماعات الترابيه انهم يساهموا في هذا يعني في تفعيل هذا البرنامج ديال المقاول الذاتي.
تنتمنى ان نكون ما طولتش. كنبغي مره اخرى نشكر السي مهدي بن سعيد اللي فارق، ولكن بالخصوص السي النائب مهدي بن سعيد اللي ساهم معنا يعني كونكريتمون في التحضير لهذا اليوم الدراسي. ايضا النواب اللي حاضرين معنا السي مسكوري حتى عن فريق الاسره والمعاصره، بعض المتدخلين هما اون ولكن غادي يلتحقوا بنا. وتنشكر ايضا الحضور اللي حضر من العديد من المناطق ديال المغرب، حتى المناطق يعني اللي كتسمى بالمغرب المنسي، ولكن جاو حضروا بغاو يناقشوا لان هذا الشيء تيهمهم، لانه كيشوفوا بان خاص جميع هذه البرامج تنعكس، ما تبقاش اونتر لو ريزو ديال الدار البيضاء والرباط، ولكن تنعكس في العدد من المناطق. وهذا تنتمناو انكم تجاوبونا عليه حتى في المداخلات ديالكم. شكرا. شكرا سيدة الرئيسة المحترمة.